سلام تعني هبلنا كبرى تخطاتلتنا إذا بايتنا ميديا أيوم بايتنا ميديا تأمانا أوانا ونزخونا حبريتان خبرى تخطاتلتا بمقرابتنا تفزلا ميديا أيام نشانلنا سبسكرايب شيران لايكن بمقوارك تتواوعنا بخبرنا عدم نايزعلتكو زينا كمز سعب قريبالا مقالا نجنرالات تقراي زم حلالفة حزوز تأزاز سراوي تقراي عوي عوض حافيسم هزبزت ألم جنرال ودوار تقراي نسيقاتم مجلس يا مرار حسراوي تجراي جنرال ودورد ز عجبوا الأخوات سبا زينا كاب مقالم كبرات تخطاتلتنا نايزي من نايكالو تنزرزر زينا نسمعكم هنا نمكتتالكم دقيمنا بخبرنا عدم نشانلنا سبسكرايب شيران لايك نايترسعون حجنا بزرزرام كافل فلاز ترقب حبريتا كم زحبرو حزب تግራይ نتوساخ حد عمتات نخصأن تعالي مزنبرا شرح بلصقنا حج ملء بملء فريسو الله أبي أحمد وعلي سلام بريتوريا فريسو بزفرس أواج جنرال ودورد بشامو صعيبوته سلطان ترقم زي بلو كم زخنان بحق انصارون جنرال ودورد كم زي تشوم كم زغط صارن صوب ما يحق كاب زحب ومبره مردا يكال جنرال ودورد نحزب قحدو إيد بلصقنا نسيون تلقى بلصقنا نمفص ناب مقالة انت مرحكوا مقالة كم زتصبيا كم زي كونت انت قرايد حرحج بمثلاني بلصقنا كتمرح كم زي تخقل بتكبار كم زرقيتن زرخونا يحبريت هيردم جنرال ودورد مرحت زواتات بغلطف ناب مقالة أخيبا بمصوع دقفت بلصقنا انت لأخطن زخونا بفلا عجيبا مقالة كأطون تقبرواكم اتزت تقبر شبر بد نوصان حوحاتي خون مرحت زوات قرايقن كغيروم كم زي كالن عوصان اوم كم زصنعون تفليتو علم جنرال ودوردن مرحت زوبا أكيبونا بار بيت مخرنا مملاس اتقبر وزلقوم تقبر تطوابلو اتامز تقبرو ممعرايات يفرس إلو تأزاز انتحبن كفرارح انتفتنا نكو اتام مرحت زوباتات تقراي قنس خاد حج حقاو زخنا سلطاني بالكان نهزب تقراي تاكميو زبلنا يوم ممعرايات كنقبرين دحر حجين نعنا نهزب تقراي عنقفات كتكونا ينفقدن زبل كبير ملسا كم زهابونا تأخيبا بزي سممعنات كم زتبتنا نزرخونا يحبريتها يردم بزي زتدناقص جنرال ودوردن هزبخا كحيد كاتل أخبل سكنا مخانو سلطان خسأنن جيرو طرح انتي كونس بهزب تقراي زنبرو كبروان كأنس كم زقبرون دا تقلس ايركب إذا كم زيلن هالو حوحات سلطان جنرال ودوردن من زاقا سعيبو سراوي تقرايين أب تقراي زركبا محبراتن كالوت ودابتاتن أنصار سلطان جنرال ودوردن مجلس كم زوصاعات فليتو علام أمارا حسراوي تجراي ون هسوس أخيبا تقميت أم كم زلون ببلصقنا زتجبر ناي جنرال ودورد شمات زخونن مجلس بموصا تجراي ناوكالي معرف كم زتشجاجرات كم زعوج تثبيتنا تجبر يركب أب جنبار زل سراوي تجراي ون مرحت حوحات شنفدالي أكل وعلى سلام بريتوريا ملء بملء مفراس ترجاجز الله سلزدما أب تحت ورر زل جزءاتنا أنا مملاس قرات وصانا يدلينا له أب كندا زل هزبنا بتأميتن سنة مدحانيتن انتيز أنا تحسس مفتح يدلي الله كبلو حوحات الناتا محس أنا كم زركبوتا فريتو علم سلازد ما سراوي تقراي بدعنا مرحت حوحات كبير تسعنا يفتر كم زلو زترخب حبريتا يردم إذا كم زيلن هالوا حقاو من قصة تقراي نمملاس قبرو زلو آخيباتات وصانتات زغط صلن تخانو كاب كتامام علامات أب مقص علوان أبو زحات ورداتات أخيوان تخايدو كم زركبوتا فريتو علم إذا كم زيلن هالو حجي كاب مقالة سبر زينات سميع الله كوميتي مخاطة تقراي سراوي تقراي جزءات الناس عن خوص وصانا كم زم حلالة في أيوز قلة زلم أبي أحمد بتلا أخت جيرو حيزو وزلا جزءات تقراي بسلامة ومن قد إن تقراي حليف وكم زي هبز في اللي تقينو حج دم أتازن برتني إشتي تسفاز وخانت وعلى سلام بريتوريا بمفراسا سراوي تقراي ني حيل ممارس كاب متقام كالي ممارس كم زي بلو أبسم معنات كم زتبصحة زرخونا يحبريتا يرد سراويت بلصقنا بزح جوان سراويت جبسن سراويت سودان وقنا كايدا كم زركبن سراويت سودان ون ببيشانغول بزح كيلومترات آتيه تقع كم زلون تقليصن اتي كاب بيشانغول كلل زترخب حبريتا وسيخو كم زقلصون سراويت سودان زتقملن زلو درونات إيران بالعلي سراويت بلصقنا مسارات لمعات تخللن كبير قدات يبصح كم زلوان دا تزبصب يركب بلصقنا وقن هسوس دقفوها بحيل سودان تسليفي واقع سلازلون سراويت سودان بالعلي إثيوبيا سقمتي وسد كم زل أيام في الفلات قلت زلون إذا كم زيلن هالو سراويت تقراي عوي عوت كم زحافة تحبيرون
ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ ሰራዊት ትግራይ ወልቃይት ኣብ ዝወስዶ ዘሎ ምጥቃዕቲ ሰፋሕቲ ግዛኣታት ከም ዝተቆጻጸረ ተገሊጹ ብገበነኛ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ዝምርሑ ጽንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራ ወልቃይት ወይ ሞት እናበለ ክፍከሩን ተጻንሐ እኳ ሕጂ ግን ምብርዖ ምጥቃዕቲ ሰራዊት ትግራይ ምክልኻል ከም ዘይከኣሎን ድፍዖምን ኣጽዋሮምን ሓዲጎም ይሃድሙ ከም ዘለውን ሕጂ ዝተረኸበ ሰበር ዜና ይገልጽ። ኣብ ወልቃይት ካብ ኣርምታት ሰራዊት ትግራይ ሰራዊት ኤርትራ እውን ብበዝሒ ከም ዘሎ ዝግለጽ ዘሎ እንትኸውን ኣብይ ኣሕመድ ምዕራብ ትግራይ ብትሕቲ ከይተኣተለ ገዚፍ ሰራዊት እንታሰለፈ እኳ እቲ ሰራዊት ግን ቁፅሪ ጥራሕ ከም ዝኾነ ንመስዋዕቲ ድልው ከም ዘይኮናን ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። እዚ ዝኾነሉ ቀንዲ ምኽንያት ድማ ሰራዊት ብልጽግና ንምንታይ ኢና መስዋዕቲ ንኸፍል ምዕራብ ትግራይ ንምንታይ ብፖለቲካዊ መፍትሒ ኣይረከብን ዝብል ሕቶ ከም ዘለዎን ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ከምኡ ኢሎም ዝተዛረበውን ናይ ምእሳር ስጉምቲ ከም ዝተወሰደሎምን ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። ስለዚ ድማ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዘሎ ሰራዊት ብልጽግና ክስውአሉ ዝኽእል ዝእመን ዓላማ ስለ ዘይብሉ ናይ ምውጋእ ሞራል ከም ዘይብሉ ኢዱ ዝህበሉን ሂወቱ ዘትርፈሉን ኣጋጣሚ ይጽበይ ከም ዘሎን እዩ ዝግለጽ ዘሎ። እቲ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ንዓመታት ዓሪደ ዝጸንሐን ብገበነኛ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ዝምራሕን ጽንፈኛ ሓይሊ እውን እንተኾነ ንሕና ምልሻታት ስለ ዝኾና ጸጥታ ከባቢና ክንሕል እምበር ናብ ግንባር ወፊርና ምስ ሻዕብያን ሰራዊት ትግራይ እንዋጋኣሉ እኹል ወታደራዊ ቁመና የብልናን። ስለዚ ድማ እንተደሊኹም ብረትኩም ወሰዱ እምበር ናብ ግንባር ኣይንስለፍን ኢሎም ብዘልዕልዎ ጎንፂ ዝቆሰሉን ዝተኣሰሩን ከም ዘለውን ኣምሊጦም ዝሸፈቱ እውን ብዙሓት ከም ዝኾኑን እዩ ዝግለጽ ዘሎ። ነዚ ስዒቡ ድማ ሰራዊት ትግራይ መጥቃዕቲ ኣብ ዝኽፈተሎም ዘሎ ከባብታት ብቐሊሉ ይበታተኑ ከም ዘለዉ ተፈሊጡ። እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ኣርሚ 31ን ኣርሚ 35 ዘካየድዎ ጥሙር መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ የተከዘዘብ እናተባህለ ዝፅዋዕ ሓይሊ ከቢድ ጉድኣት ከም ዘብፅሐ ተሓቢሩ። ካብ ምዕራብ ትግራይ ክሳብ ደቡብ ሱዳን ኣብ ዝካየዱ ዝነበሩ መጥቃዕትታት ብኣርሚ 70 ይፍጸሙን ተጸንሐ እኳ ሕጂ ግን ኣርሚ 31ን ኣርሚ 35 እውን ስጉምቲ ከም ዝጀመረ እዩ ዝነገር ዘሎ። በቲ ዝውሰድ ዘሎ ስጉምቲ ዝተደናገጹ ወራርቲ ሓይልታት ኣምሓራ እናተበታተኑ ከም ዝርከቡ እዩ ዝነገር ዘሎ። ይኹን እምበር እቲ ሕጂ ዝግበር ዘሎ ኦፕሬሽን ንቐጻሊ ወፍሪ ወሰንቲ ስፍራታት ንምቁፅጻር ዝግበር ዘሎ መጥቃዕቲ እምበር ስሩዕ ዝኾነ ጦርነት ከም ዘይኮነ ተፈሊጡ። ምዕራብ ትግራይ ንጀነራላትን ፖለቲከኛታትን ብልጽግና ናይ ሃፍቲ ፍልፍሎም ስለ ዝኾነት ካብ ምዕራብ ትግራይ ንዘይምውፃእ ከቢድ ቃልሲ ንምግባር ከም ዝፍትኑ ዝፍለጥ እኳ እንተኾነ ናይ ምውጋእ ሞራል ዘይብሉ ሰራዊቶም ግን ጥይት እንትትኮስ ኢዱ ንምሃብ ዝጎይ እምበር ንሶም ናብ ዘዳለውሉ ኣትዩ መስዋዕቲ ንምኽፋል ድልው ከም ዘይኮነ ካብ ወታደራዊ ፍልፍላት ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። እምበኣርከስ ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህለወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበፅሐኩም ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ሼር ላይክ ብምግባር እውን ክትተባበዕና ብኽብሪ ንዕድም። ሓድሽ ዜና እንትልቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበፅሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም